بسم الله الرحمن الرحيم. يا غني يا طاهر يا مطهر يا منتصر يا غني، يا غني يا مسبب الأسباب يا غفور يا غني، يا غني يا مجير يا محسن يا متكرم يا غني، يا غني يا منعم يا مفضل يا عظيم يا غني، يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي، يا رازق يا فتاح يا كبير يا مرتاح، يا رازق يا رازق يا باعث يا وارث، يا تواب يا رزاق، يا رازق يا محمود، يا معبود يا ودود، يا رازق يا رازق، يا عزيز يا مهيمن يا متكبر يا رازق، يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي، يا حي يا قيوم، يا خالق يا مصور، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا مجيب يا كريم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حنان يا منان، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا مقيل يا منيل، يا حي يا قيوم، يا كافي يا شافي، يا كافي يا شافي، يا علي يا ناصر يا منتصر يا وارث يا علي، يا علي يا طالب يا غالب يا شكور يا علي، يا علي يا بصير يا ظهير يا كبير يا علي، يا علي يا محسن يا مجمل يا بازخ يا علي، يا كافي يا شافي، يا كافي يا شافي، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا رازق المقلين ويا راحم المساكين، ويا دليل المتحيرين، ويا غياث المستغيثين، ويا مالك يوم الدين، وإياك نعبد وإياك نستعين، يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان، الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس، يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي، بحق ذا القرآن، وبحق من أرسلت، وبحق كل مؤمن، وبحق كل مؤمن مدحته، وبحقك علاهم فلا أحد أعرف بحقك منك، يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. اللهم لحظة من لحظاتك تسير على غرماني بها،
تسير على غرماني بها القضاء وتسير لي بها الاقتضاء، إنك على كل شيء قدير. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا غني يا طاهر يا مطهر يا منتصر يا غني. يا غني يا مسبب الأسباب يا غفور يا غني. يا غني يا مجير يا محسن يا متكرم يا غني. يا غني يا منعم يا مفضل يا عظيم يا غني. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. يا رازق يا فتاح يا كبير يا مرتاح. يا رازق يا رازق يا باعث يا وارث. يا تواب يا رزاق. يا رازق يا محمود. يا معبود يا ودود. يا رازق يا رازق. يا عزيز يا مهيمن يا متكبر يا رازق. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. يا حي يا قيوم. يا خالق يا مصور. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. يا مجيب يا كريم. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. يا حنان يا منان. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. يا مقيل يا منيل. يا حي يا قيوم. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. يا علي يا ناصر يا منتصر يا وارث يا علي. يا علي يا طالب يا غالب يا شكور يا علي. يا علي يا بصير يا ظهير يا كبير يا علي. يا علي يا محسن يا مجمل يا بازخ يا علي. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميانا. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. بحق ذا
بحق ذا القرآن وبحق من أرسلت وبحق كل مؤمن مدحته وبحقك علاهم فلا أحد أعرف بحقك منك يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. اللهم لحظة من لحظاتك تسير على غرماني بها القضاء وتسير لي بها الاقتضاء إنك على كل شيء قدير يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا غني يا طاهر يا مطهر يا منتصر يا غني يا مسبب الأسباب يا غفور يا غني يا مجير يا محسن يا متكرم يا غني يا منعم يا مفضل يا عظيم يا غني يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا رازق يا فتاح يا كبير يا مرتاح يا رازق يا باعث يا وارث يا تواب يا رزاق يا رازق يا محمود يا معبود يا ودود يا رازق يا عزيز يا مهيمن يا متكبر يا رازق يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا حي يا قيوم يا خالق يا مصور يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا مجيب يا كريم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا مقيل يا منيل يا حي يا قيوم يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا علي يا ناصر يا منتصر يا وارث يا علي يا طالب يا غالب يا شكور يا علي يا بصير يا ظهير يا كبير يا علي يا محسن يا مجمل يا بازخ يا علي يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين
يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. بحق ذا القرآن وبحق من أرسلت وبحق كل مؤمن وبحق كل مؤمن مدحته وبحقك علاهم فلا أحد أعرف بحقك منك. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. اللهم لحظة من لحظاتك تسير على غرماني بها القضاء وتسير لي بها الاقتضاء، إنك على كل شيء قدير. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.